بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم وأنت أرحم الراحمين. يا حكيم يا قديم وأنت أرحم الراحمين. يا منيع يا سميع وأنت أرحم الراحمين. يا عالم يا حاكم وأنت أرحم الراحمين. يا كبير يا متكبر وأنت أرحم الراحمين. يا جبار يا متكبر وأنت أرحم الراحمين. يا قادر يا مقتدر وأنت أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه، من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم يا فارج الهم ومنفس الغم ومذهب الأحزان ومجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت رجائي ورحمن كل شيء، فارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك، وتقضي بها عني الدين كله. يا علي يا عظيم وأنت أرحم الراحمين. يا حكيم يا قديم وأنت أرحم الراحمين. يا
منيع يا سميع وأنت أرحم الراحمين. يا عالم يا حاكم وأنت أرحم الراحمين. يا كبير يا متكبر وأنت أرحم الراحمين. يا جبار يا متكبر وأنت أرحم الراحمين. يا قادر يا مقتدر وأنت أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه، من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم يا فارج الهم ومنفس الغم ومذهب الأحزان ومجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت رجائي ورحمن كل شيء، فارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك، وتقضي بها عني الدين كله.